تصميم القطعة الخامسة، المنزلقة الثانية، سلايدر 2. نختار المستوي فرونت بلين. نرسم مجموعة خطوط تشكل مقطع الشكل المطلوب. نضبط أبعاد الشكل. من فيتشر نختار اكسترويد باس بقيمة 54 ملم. نختار السطح الأمامي للشكل. نرسم 3 دوائر. ونجعلها متساوية equal. نجعل مراكز الدوائر على استقامة واحدة باختيار horizontal. نحدد قطر الدائرة 2 ملم. نضبط أبعاد مراكز الدوائر. من فيتشر نختار اكسترويد كات بقيمة 1.25 ملم. نرسم 3 دوائر مركزها منطبق مع المراكز السابقة. قطرها 1 ملم. من فيتشر نختار اكسترويد كات وضمن دايركشن نختار through all. نختار السطح المائل. نرسم مستطيل. نضبط أبعاده كما هو موضح. حيث يشكل تدريجة السنتيمتر. من فيتشر نختار اكسترويد كات بقيمة 0.1 ملم. من فيتشر نختار لينير باترن. نحدد الاتجاه والمسافة 4.9 ملم والعدد 11. ليتم رسم تدريجات السنتيمتر نختار السطح الأمامي المائل. نرسم مستطيل. نضبط أبعاده كما هو موضح. من فيتشر نختار اكسترويد كات بقيمة 0.1 ملم.
من فيتشر نختار لينر باترن. نحدد الاتجاه والمسافة 0.98 ملم والعدد 50. ليتم رسم التدريجات بالمليمتر نعدل البعد ليصبح من الخارج لتتم عملية التطابق. ننتقل لكتابة أرقام الأبعاد. نرسم خط منطبق يشكل الخط المرجعي للنص المضاف. نختار تكست. ضمن كوربس نحدد الخط المرجعي. ضمن تكست نضع الأرقام. نكتب الرقم 0. نختار فونت ونختار حجم الخط ونوعه ليتناسب مع الرسم. ونحركه حتى يتطابق مع أول تدريجة للسنتيمتر. ثم نكتب الرقم 1 ونضغط على المسطرة مسافة ليبتعد عن الرقم 0 ويتطابق فوق التدريجة الموافقة للسنتيمتر الأول الموافقة للبعد 1 سنتيمتر. نكرر العملية حتى الرقم 9 سنتيمتر كما هو موضح بالفيديو. من فيتشر نختار اكسترويد كات بقيمة 0.1 ملم. نحدد لون القطعة حسب المطلوب، وبالتالي نكون قد انتهينا من رسم القطعة الخامسة.